اخبارك؟ شو شي مسوي؟ بدر؟ تمام؟ منى بدر؟ شداد. بدر، شو مسوي اليوم؟ اليوم مسوي لك سلطة. ايه. طاحت سماعه. شنو السلطة؟ فيها باستا. يا عيني عليك. وجرجير وخس. بس. اي، وطماط. واركب الحنطر درجن درجن واتحنطر. ايوه، اركب الحنطور. واتحنطر درجن درجن واركب الحنطور. لا، هذه اغنية يعني مطلوبه مني حق الشيف، والله الصراحة يستاهل يعني، كفو. يستاهل بدر. بس بدر، اليوم شنو قلنا؟ هذه مانجا، صح؟ فيها مانجا وافوكادو. راح اسوي لك سلطة dressing فرنسي. خذ راحتك فعليك، احنا وياك حبيبي طول الخط. وفي sweet بعد. انت ال sweet. تيراميسو. شنو هذا؟ ها، تيراميسو؟ ليش تربط علي؟ بس تعال، انا اوقف شوي. لا لا، يوقف. لا لا، بس جيت. الصوره، نبي وين؟ لحظه، خلكم. والله يبينا انستغرام يا لحظه. جماعة. لحظه، عفوا عليك، لحظه. انستغرام. لحظه. والله. إيه. شنو لحظه. انستغرام؟ عندنا انستغرام مالنا، لحظه، عفوا عليك، خليك، يلا مرة ثانية نفس انا الانستغرام مالي MONASHADAD، متصلين ويا بعض. لحظه، خلينا نحط dot com. الانستغرام مالنا لانه موجود، حاطته طبعا المعده، ما ادري وين خاشته، لحظه. عاد وفاء ما تخش شيء. يلا. كل يلا، شيء جاهزين؟ مكشوف عندها. يلا يلا. جاهزين؟ اي. 1 حبتين. 2، اديله. طبعا انت راح اصورك مرة ثانية بس الجزء اللي فوق على اساس تكمل الصوره. حياك ما الله يصير منى. يعني، لا لا، بواحدة ثانية لان انا نزلت. ترى هي لابسه يلا. كعب يعني قشه. يلا نصورك مرة ثانية، ما لا عليه. بس صدق كذي يعني. تستاهلين. بس صراحة يعني طول يلا. نعمه. جاهزين؟ والقصر نغمه، قصدي نعمه. يلا، جاهزين؟ جاهزين. لحظة بس، لحظة بس، ثواني ثواني. واقفة على طرف الكعب. يلا. اي شوي. إيه. ترى داير الحين على فكره، قاعد تنزل على الهذا. عادي عادي، خل تنزل، احنا يلا، مو قاعد نسوي شيء واحد. غلط.